أصدقاء السلام عليكم. واحد لا فيديو قصيرة. اليوم شفت واحد الارتيكل. استغربت فيه. عما قلت هاد البلاد الجزائر اللي كانت كتعنى في ايامات بومديان، في ايامات دون لي زاني 70 اي ميم ديبي 80 وداكشي، كانت كتعنى بداك قضية لي بي نون الينيي. سيتي ان ليدر ا ليبوك. هو عندك الجزائر، يوغوسلافيا و d'autres pays, il y avait l'Inde aussi, il y avait, ou surtout في le domaine africain مع داك l'achat ديال الأصوات في l'Afrique pour être bien positionné contre le Maroc dans l'affaire du Sahara. donc l'Algérie كانت عندها واحد le poids politique. ومن اللي دابا الآن كنشوف que l'Algérie est un jouet dans les mains d'un minuscule pays. راه سي دو لا فولي. انا دابا ملي كنشوف هادشي قراو غير واحد التيتر وغادي نتوما جو vous laisse vous-même faire l'analyse, vous-même deviner ce qui se passe. هانتوما قراو. Exclusif. Les Français et Émiratis se concentrent sur l'avenir de l'Algérie. Donc l'avenir de l'Algérie كاين فيه هاد الناس، وحتى l'avenir et du général Gaïd Salah. Ce qui veut dire que l'avenir de l'Algérie n'est plus en Algérie et qu'il se joue ailleurs, à l'étranger. فهمتيني؟ وهذا الشيء اللي بغيت، هذاك الشيء اللي بغيتكم تفهموه. واش هاد الدولة هادي ملي ولاو واحد الدولة قدها قد شبر كتحكم في 44 مليون جزائري، وفي بلاد من اكبر بلاد في افريقيا، كتحكم فيها واحد الدويله كاينه اللي هي في الشرق الاوسط في الخليج، وجات حتى لحداها. الى خص نكتب في النيجر جات حداها وغادي دير لي اون باز ميليتير. يلا ودابا سيروا نتوما فكروا. هاد البلاد اللي كتعانى كتشري سنويا عشرات المليون سلاح سنويا. كتشري عشرات الملاير ديال الدولار السلاح من الدول اللي كتشري اكبر سلاح. دونك نورمالمون ما خصش تجي شي دوله اجنبيه تسيرها. فهمتي؟ اون بليس دو سا واحد الدوله صغيره كاينه لها في الخارج، زعما باش كتعرفوا الدرجه حتى اش من درجه لحقات هاد البلاد فين لحقوها مواليها. والله الا حشومه بكري. انا عقلوا على الهضره اللي قلت لكم. انا السبب لدخول فرنسا للمغرب النور دو لافريك، الجزائر، تونس، المغرب، الافريك كلها، حيت ما تنساوش باللي اول دوله اللي استعمرت في شمال افريقيا هي الجزائر en 1830. وداك الشيء علاش ملي كنت كنقول انا لو كانوا رجال كابابل ما كانوش كاع يخلوها دوك الباطوات ديال الجزائريين ديال فرنسا ما يتراقيوش في لي بور الجيريان لو كانوا رجال اللي غادي يجريو عليهم. ولكن من 1830 حتى 1954 عاد ناضوا فاقوا. وراك يعطي زعما غادي تفهموا اش من نوع الرجال اللي كانوا تما، ماشي غادي نوض انا نقول لكم اش من نوع. حتى ناضوا المغاربه في 53 1953 ناضوا، عاد هما 54 انو ابري عاد قالوا احنا نتحركوا نطلبوا نديروا لا ريفوليسيون ديالنا. وفيكتو في 120 عام نتوما ناعسين. علاش ما نطوش نوضوا ديروا تحركوا شويه؟ ولهذا هانتو هذا حنا اون ريفي على لا ميم شوز. غدا يولوا دوك صحاب الخليج داخلين كيسيطروا ديجا، عندهم المال. هذوك صحاب الخليج بالمال كيمكن لك تشري السلاح، فهمتي؟
ها هما هاد الايامات هادوك صحاب الخليج بغاو يتفقوا مع اسرائيل. كتعرف اخباركم هاد القضيه اسرائيل والسعوديه غادي غدا نقول حنا اللي في الشرق، حنا اللي كي سون كومبليتمون الويست في الغرب ديال افريقيا اللي ضد هذاك المشروع الاسرائيلي. غدا غادي تجي في الجزائر ويطبقوه علينا ويطبقوا على تونس ويطبقوا على المغرب ويطبقوا على كلنا، كل مصر مطبق عليها بعدا، فهمتي؟ حنا اللي كنقولوا لا. باش هادشي باش كتفهموا باللي هذيك بلاد ما لقاتش الرجال اللي غيسيروها، ما لقاتش الرجال اللي غيسيروها. ملي ولاد لقيت صالح حتى هو لي مليار ديالو اللي خونهم سميتو دايهم الامارات وداهم لفرنسا دايهم، هذاك الشيء باش شادينو هما كيلعبوا به. والجزائري وبعض الجزائريين قال لك لا باغيينو يبقى خايفين من الغد، خايفين من لا ريفولوسيون. واش نتوما vous voulez faire une omelette sans casser des œufs? C'est pas possible. Il y a jamais de révolution sans truc. Il y a jamais. هادشي راه في اي بلاد كاين. يا دي مومون دو تروبل بيان سور، مي ابري سا فا سكالمي سا ستاسي والبلاد غتولي بيان، تولي ديمقراطيه، تولي. نتوما لا باغي خايفين vous avez peur de sortir de votre cocon. فهمتي؟ les 20 ans de Bouteflika et avant ils vous ont trop mis dans un lit douillet, et vous avez peur de sortir de ce lit douillet et prendre froid. وسيروا تنعسوا. Allez, أصدقاء إلى اللقاء، وسيروا قراوا هذا الارتيكل parce qu'il vient d'atterrir في Maghreb Intelligence. Allez, à plus, portez-vous bien.